سكيلينج في الاي اي داتا سنتر غريب شويه. انت لو عايز تقلل زمن التريننج في الاي اي داتا سنتر ما بتزودش الجي بي يو خلاص. يعني مثلا انت النهارده عندك مثلا 500,000 جي بي يو، عايز اقلل مثلا زمن التريننج بنسبه معينه، يعني مش هخليهم مثلا 600,000 او 700,000، لا. صح. هي في اكتر من لاير زي ما انت قلت كده في الكود بتاع سان سيستم. هي الكمبيوتر از ذا نيو نتورك از ذا نيو كمبيوتر. هو ده اللي بيحصل. انت لازم كمان تعدل في النتورك عندك، شكل النتورك اللي ما بين الجي بي يوز دي كلها لازم هي كمان يحصل لها ابجريد. فبالتالي صح. انت ممكن تفكر فيها ان هي سكيل اب اركتكشر. مم. التراديشنال داتا سنتر هي سكيل اوت سكيل اوت سكيل ان. هنا في الجي بي يو او في الاي اي داتا سنتر ممكن تبص لها هنا اكتر سكيل اب. عشان ازود او احسن الافشنسي بتاعت الاي اي داتا سنتر عندي لازم ازود جي بي يو، ده اساسي، واحسن مم. شكل النتورك والمسارات والباسز اللي ما صح. بينهم وبين بعضهم. في فهي اقرب architectural للسكيل اب. enhancements منها نقطه بقى يعني. اللي بترجع لها بالظبط. يعني انت ممكن بقى لازم تغير في كل نقطه في النتورك يعني في الاركتشر عندك عشان تعمل ابجريد، فول ابجريد للستيك. ما ينفعش طيب. مثلا اغير في كام لاير موجود عندي. النقطه اللي انت طيب. قلتها بقى الترانزاكشن دي نقطه عظيمه. لان في التراديشنال داتا سنتر او في الاي كوميرس داتا سنتر مثلا او في الاي كوميرس ابلكيشن ما بتتقاسش هو السي بي يو ده سرعته قد ايه. يعني انا هوست مم. الابلكيشن بتاعي على السي بي يو سرعته 3.5 جيجا هرتز ولا 4 جيجا هرتز. ما حدش بيبص للارقام دي. آه. وايفن حتى عدد السي بي يو هو فاكتور مهم طبعا، بس يعني خلاص. يعني بعد رقم معين من السي بي يو انت مهما بتزود في عدد السي بي يو ما بتحسنش في الابلكيشنز. يعني هي خلاص هي وصلت لمرحله أكيد. ساتوريشن معينه. بيتقاس صح. بالترانزاكشنز. ده المهم. مم. اليوزر ده بيعمل كام ترانزاكشن، الداتابيس دي بيحصل عليها كام ترانزاكشن، الفرونت اند ده يقدر يستحمل او الباك اند يقدر يستحمل كام ترانزاكشن. فهي العمله في الورك لود، في التراديشنال ورك لود هو الترانزاكشنز. كام مم. عمليه بقدر اعملها بصرف النظر عن النتورك، بصرف النظر عن السي بي يو. انا في الاخر عايز اشوف ليفل الابلكيشنز. الاي اي ورك لود العمله بتاعته مختلفه. العمله بتاعته اللي احنا مم. اتكلمنا عليها المره اللي فاتت اللي هي الفلوبس. كام صح. عمليه عشريه او كام عمليه اقدر اعملها على ارقام عشريه اقدر اعملها على الجي بي يو الواحد. لو تفتكر المره اللي فاتت لما كنا بنتكلم على الفلوبس كنا بنقول مثلا حاجه زي انفيديا اتش 100 ده سرعته 4 بيتا فلوبس. مم. يقدر يعمل 4000 تيرا من العمليات العشريه في الثانيه الواحده. صحيح. البي 200 لا، ده الابجريد هو السيريز اللي بعده، ده بقى بيعمل 9 بيتا فلوبس، يعني اكتر من مم. الدبل.